وليس يصح في الأذهان شيء إذا احتاج النهار إلى دليل. لو خلي الإنسان ونفسه أي ترك دون مؤثرات خارجية، لا معلم لا مربي لا توجيه، فإنه في أعماق نفسه حين يتأمل هالكون العظيم هذا، الإنسان والحيوان والنبات، ويشوف هالتصميم الدقيق هذا، يتأكد ويحس في داخله من حيث لا يدري إنه للتصميم الدقيق هذا مصمم، وللإتقان والإحكام هذا متقن ومحكم، وللخلق هذا خالق. شعور هذا نابع من داخله وليس وارد عليه من خارجه، من مدرسة أو من عائلة. وهذه هي الفطرة الموجودة ابتداء عند كل الناس تقريبا، وتنمو وتكبر معه بالزمن كما الحواس والغرائز. تتجلى الفطرة هذه حين تمر بك مشاهد في الحياة تعجز عن تفسيرها. رجل يسلم بمجرد سماعه لآية واحدة، أو ملحد يؤمن بوجود الله تعالى لمجرد مروره بحادث في حياته أو مرض أو غيره. لمحات في الحياة تمر وتوقظ في نفوس هؤلاء الفطرة السليمة، فتقودهم إلى الطريق السوي بتفكير سوي. طبيعة الفطرة إنها قوة مودعة في النفس، فكر فيها كما الموهبة تماما، قد تكون عند البعض منذ الصغر، فإن اشتغل عليها ونماها أدت دورها المفترض وأثمرت، وإن أهملها تلاشت واندثرت. الفطرة تماما مضبوطة بشروط ولها موانع قد تمنعها من تأدية دورها الأساسي. الموانع هذه هي أمور تطرأ على عقل الإنسان وفكره فتشوه الفطرة السليمة، وهو المقصود من قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فالتهويد وغيره هنا هو عكس الفطرة وهو ما يشوهها. فاستقرار بديهيات في فطرة الإنسان كالإيمان بوجود الله تعالى مثلا من الأمور الظاهرة التي لا تخفى بين الناس. لهذا تجد معظم الناس على اختلاف مذاهبهم وتوجهاتهم مقرون ومجتمعون على مثل هذا الأمر، حتى وإن عجز أحدهم على الاستدلال عليه. ورغم أن عجزه هذا الفرد الواحد لا يعني إطلاقا أن الأمر غير منطقي أو غير علمي، لأن الأمر أصبح عندهم أوضح وأظهر من أن يستدل عليه. لذا المنكر لهذه الحقيقة الجلية والمحاضرة أصالة في نفوس جميع الخلائق هو الأولى، وهو المطالب بتقديم الأدلة على هذا الإنكار وتحف برهان الفطرة الساطع. طيب لو سألك أحدهم أين الكلام العلمي من كل هذا؟ ما هي المصادر العلمية المثبتة للكلام هذا الكل؟ يكفي تسمي له بعض الأبحاث ولا الكتب لعلماء أحياء وعلماء عصابة وغيرهم بحثوا في المسألة هذه. مثال كتاب دين هامر The God Gene How Faith is Hardwired in Our Genes، وإلا كتاب كيفن نيلسون The God Impulse Is Religion Hardwired in Our Brains. لكن نشير أنه حصر قضية الإيمان في البعد البيولوجي الضيق هذا وحده خطأ بلا شك ونظرة مادية بحتة. باهي باش نلخصوا اللي نجم نخرجوا به من الحلقة هذه، إنه مبدأ الإقرار بوجود الله تعالى مبدأ شديد العمق في الجنس البشري، حتى لو ادعى الداروينيون والملاحدة إنه فقط موجود لصالح الانتخاب الطبيعي، فإن وجوده فقط في حد ذاته يدفعنا للسؤال: من أوجده؟ الصدفة أو الطبيعة؟ الطبيعة المادية الصرفة تنتج عامل روحاني سامي مثل هذا؟ الأمر أشد تعقيدا من هذا. ثم شنو نفع الجنس البشري في التعلق الشديد والإيمان بفكرة المألوه والمعبود؟ لم يكن هذا المألوه والمعبود موجود حقا، وهو من صمم هذا التصميم الذكي ليدلنا عليه. المنطق هذا شنو يقول؟ لو يوجد إله وخالق حقا لترك أدلة لخلقه تدلهم عليه وترشدهم إليه، خاصة إذا علمنا حاجة هذا الجنس البشري للإله الكامل المطلق وفطرة الإيمان المضمنة في جيناتهم. هنا تعلم أن نظرة المؤمن والمتدين متسقة تماما مع هيئة الكون وطبيعة وتصميم النفس البشرية، لكن المنكر والملحد هو من يتكبد عناء الخروج عن هذا النظام كله، ويتكبد عناء تصنع الأدلة لإثبات صحة معتقده هذا. السلام عليكم.